تشوي. لا لا لا، تكوي لا تشوي. اللي عامله ما يليقش بملاعب يلعب في النادي الصفاقسي، واللي عامله عيب، واللي عامله قلة اخلاق وقلة تربيه من ملاعب يلعب في النادي الصفاقسي. عيب انه يلم الناس الكل ويقول لهم الكلام هذاك، بما فيهم انا موجود والناس الكل اللي موجوده، وفيهم نساء وفيهم رجال وفيهم ام وابوه وعائلته والناس الكل معناتها. ويقول لي انا امي مريضه، ربي ان شاء الله يفرج عليها وربي ان شاء الله يحميها لك وربي يفضلها. اما انك تقزم الناس راهو عيب تعملته في حق النادي الصفاقسي، معناتها بالحق احقاقا للحق، وكاني بيه كيف يركز فيها حاجة كنك. والسيد يلعب على اعصابه، ما فهمتش علاش يلعب على اعصابه. انا تلعب في النادي الصفاقسي وتلعب على اعصابك، على شنو تلعب على اعصابك؟ اليوم محظوظ انت تلعب في النادي الصفاقسي، انت محظوظ تلعب في النادي الصفاقسي. شنو معناتها تعمل في ال réaction هذيك؟ شنو معناتها؟ ماكش عامل مزية انت تلعب في النادي الصفاقسي، ماكش عامل مزية تلعب على النادي الصفاقسي. لولا الجمهور هذاك راك انت ماكش موجود، ولكن انت ماكش تاخذ تتقاضى في الفلوس هذوك.